مفتش رئيسة الأقسام الجمارك بجاية. اليوم رانا قمنا اليوم، راكم تشوفوا رانا نلاحظوا في أول رصوف تاع باخرة قادمة من مرسيليا وعلى متنها الجالية الجزائرية، وهذه تتصادف بشيئين: بالتسهيلات المحفزة في القانون الجديد قانون الجمارك، وافتتاح المحطة البحرية الجديدة على مستوى ميناء بجاية. هذه المحطة ما تستوعبش بلك الجالية تاعنا اللي تجي لبجاية، تجي ما من المناطق الجوارية والمناطق الداخلية، c'est-à-dire les gens اللي يجوا باه يروحوا للسطيف، يروحوا البرج، يروحوا الجيجل، يروحوا donc يجوا على مستوى ميناء بجاية. والتسهيلات رانا قايمين بها، الأعوان تاعنا راهم جندين، وهناك تعليمة ما بين مديرية الأمن الوطني والمديرية الجمارك باه يكون تنسيق باش المواطن ما يلقاش صعوبات وتكون له تسهيلات باش يؤدي العطلة تاعو في أحسن ما يكون إن شاء الله. Bon, de toute façon, on est là pour donner toutes les facilitations possibles pour nos compatriotes algériens installés à l'étranger. Conformément aux dispositions du Code des douanes, il y a, comme vous remarquez, les deux circuits, le circuit de déclaration et le circuit vert en quelque sorte. Nos agents sont mobilisés ici pour donner toutes les facilitations nécessaires pour les voyageurs en général et surtout pour les compatriotes algériens installés à l'étranger. Voilà. Merci. Au revoir. Voilà. Alors le monsieur Guichi Dégui. Oui, l'automobile, c'est pour la dédouanerie. C'est la mise à la consommation du véhicule de la licence de Moudjahidine. تكون في سطيف، la dame هذه تسكن في سطيف، لازم نديروا لها un TPD هنا، يروحوا لسطيف يديدواني لسطيف. بكل سهولة. ال véhicule تاعو. Bonjour. Sur le circuit. Impeccable, franchement, الخدمة العالية، franchement impeccable. شحال la durée؟ C'est vite fait, même pas 10 minutes نفرغ، y a pas de problème, صحيح. Franchement bien. Et la douane? Très bien, tout ça se passe bien, on frotte bien. Donc l'année prochaine, de Rala. Bah oui, quand même, de Rala, c'est que tu Rala, Alger. Monsieur, si vous avez rien à déclarer, on passe par le contrôle, par le contrôle, le couloir vert. Ok, صحيح. لا لا عاونكم. صح. مرحبا العاصمة وين. Alors ليش ال système جديد فهم فيه؟ والله très bien، يعني الحمد لله، يعني نشكرهم، يعني نشكر يعني الشرطة الجزائرية والجمارك، يعني داروا حاجة مليحة العام هذه parce que كلش داروا في البابور، يعني وجدنا رواحنا كلش كان شوية المالو mais c'était très bien، يعني. Concernant le circuit, ça va? Non, le circuit يعني système هذا حاجة جديد يعني في بجاية، الحمد لله، الله ان شاء الله يكملوها هكذايا، وحنا رانا فرحانين كل عام على بالك نجيو، ودروك العام هذا vraiment fort. مرحبا بكم، تفاصيلكم في بلادكم، مرحبا. يرحم والديك، تحية الجزائر.